السلام عليكم، مرحبا بكم في البودكاست تاعنا خمسة أسئلة في دار الفنان. واليوم راح نستضيف فنان عنده موهبات وهو يعزف على، نعرفوه بلي يعزف على آلة إيقاع la percussion، وعنده موهبات أخرى اللي راح نكتشفوها اليوم. حكيم عبد الحكيم أيت عيسى، مرحبا بك. بك وهلا، الله يسلمك رضوان، مرحبا بك عندنا. لي شرف كبير كي جيتني وحبيت تعرف عليا شوية واش ندير واش ما نديرش. مرحبا، نقصروا وخلينا نحوسوا شوية مع بعض. هاي والله. انا حبيت نعرف المشوار الفني تاعك، سما les groupes، واش خدمت en tant que percussionniste في la scène nationale ولا internationale؟ Bon، les percussions انا تعلمتهم مع صاحبي بناري لوناس المعروف بنيسو. نيسو. Très grand percussionniste تاعي نيسو. تعلمنا مع بعض، دينا يعني عجبونا les percussions، surtout les percussions cubaines، les congas، bongos، les cloches، la musique cubaine عجبتنا بزاف، و le jeu تاعهم تاع les congas عجبنا بزاف. Donc تعلمنا ولعبنا avec plusieurs formations، الحمد لله كنا نلعبوا مع بعض. وقبل ما يروح هاجر على كل حال، لعبنا مع des groupes كيما les Flamors par exemple، groupe Index، لعبنا مع واسمو جاني في البال بصح راح لي اسمه، الله يذكره على خير. لعبنا مع الشاب يزيد par exemple، درنا طلعه معاه. لعبت بزاف مع رضا سيكا، الله يذكره بالخير، un groupe كان اسمه Café Crème تانيك. Café Crème. J'ai joué avec ma propre formation 2009، ايمو كان projet Contraste. Contraste، oui. Malheureusement le groupe ما طولش بزاف، mais لعبت معاهم، j'ai fait un live معاهم و plusieurs participations تاني، quelques télévisions. Mais اللي لعبت معاه بزاف بزاف c'était bien رضا سيكا، parce que هو le style تاعو رايح شوية la musique afro-cubaine. احنا شوية الخارج، احنا j'ai fait l'Italie avec Machine en Route. J'ai fait les biennales. اي والله، les biennales هذوما grâce à كريم سرقوه، الله يذكره بخير. Bien sûr راح ننسى بالك le groupe le plus important اللي شاركت معاه، c'est bien ديوان دزاير. ديوان دزاير. ديوان دزاير مسيد، c'est l'école et j'ai eu la chance de fonder le groupe مع بن عيسى الله يرحمه. On est allé ensemble à Cuba d'ailleurs, où le groupe a fait beaucoup de choses et il a été كي شغل كان مدرسة ال groupe هذاك، كان مدرسة بزاف الناس اللي راهم دركا الآن لحد الآن، منهم شاكي بفريقيا سبيريت، درت لهم les percussions تاني في الالبوم تاعهم، groupe الداي. داي. درت لهم تاني في، المهم y a beaucoup هكذا يجوني غير فهمت، راهم يعاودوا يوليو. الموهبة الأولى هي صنع الدرابك. Oui. احكي لنا كيفاش جاتك، كيفاش خدمت la première دربوكه، منين، كيفاش؟ Alors هذه كيف كيف كنا مع خويا نيسو، عجبنا بالطريقة تاع اللعب تاع التراك. التراك développa واحد la technique شابه بزاف في الدربوكه، وكان عندهم درابك تاع فخار شابين اللي كنا نشوفوهم في الانترنت. حوسنا عليهم، حوسنا باش نشريو، كي ندخلوا في الانترنت لقيناهم غاليين بزاف par rapport واش نقدروا حنايا، لقيناهم غاليين بزاف. بعد نيسو قال اسمع، انا واحد فخارجي نقصدوه يخدم لنا القوالب كيما نحبوا حنا، يا ورانا كسبنا. رحنا عند الفخارجي هذا الله يذكرو بخير، كمال بالعزوق، قال لنا oui pas problème نخدم لكم. خدم لنا زوج قوالب، عجبنا الحال. بعد قلنا علاش حنا ما نخدموش قوالب واحد اخرين للناس اللي يحب. خدمنا هكذاك والحمد لله نجحوا القوالب. والناس فرحوا، يعني بزاف شحال من درابكي جاو، surtout تاع الشعبيه، تاع الشعبي بزاف اللي جاو داو علينا درابك. والحق كاين nous ont encouragés، كاين نسمي فيهم ابراهيم عقاد par exemple، هو معروف مليح في الدربوكه في الشعبي، دا عليا دربوكه spéciale خدمتها له ليه بالذات، و il m'a encouragé. الحق تاع ربي شجعني مليح مليح البنادم هذا، الله يذكره بخير. Voilà، درنا مشوار في الدرابك و Ça fait plaisir. Voilà، هذه الحمد لله. كاين بزاف تسمى même في الخارج ما يعرفوش وشنو آلة. القمبري. احكي لنا وشنو هاد الاله وكيفاش تخدمها، منين تخدمها ولا les matériaux وكذايا. مرحبا، نجيبو قمبري. جيب لنا، bien sûr، ah oui، لازم. Alors هاوليك، خصنا نجيبو واحد، نجيبو سوسان، سوسان قمبري صغير، هاوليك. Alors القمبري صغير، القمبري فيه manche هاوليك، وفيه ال corps تاعو، القالب تاعو كيما نقولوا. القالب هذا يتنخدم بطريقتين. كاين المحفور، يعني تحكم قالب تاع حطب ويتنحفر، تحفروا مليح باش تخدموا هكذاك. وكاين الفتاقي، انا نخدم بالفتاقي، معناها des baguettes، des baguettes هكذا وتلصقهم وتدورهم وتجيبهم. ها ما يبانش des baguettes؟ والله تقول. بصح هادو باكيطات ملصقين هكذايا. اي ال finition، عليك على ال finition. وهذايا جلد تاع بعير، هذه الرقبة تاع الجمل. تاع الجمل. الرقبة تاع الجمل هذه يجيبوهم لي من تيندوف، يجيبوهم لي خويا سالم كابوس، يخدم تاني هو درابك في تيندوف، الله يذكره بخير، ناس ملاح هايل تاني. C'est très passionnant. ومن بعد عندك des mesures، كيما لو كان ت remarquer رضوان، ال corps، القالب نفسه، c'est la même longueur كيما هاد la partie تاع ال manche، وال manche لازم يحبط حتى لهنايا. Ah oui. راك فاهم علاه؟ Parce que على جال la résonance. Très bien. راك فاهم؟ كاين الكرسي. الكرسي، كيما le chevalet. يقولوا الحمار تاني، كرسي هدايا. وكاين الشايب والشباب والجواب، كاين طوافي. اصبر تشوف. الشايب هو الكبير. الشايب. هو هاوديك ماهوش accordé، mais voilà، شايب شباب وجواب. والجواب. الله اعلم جوابه الى تفكرت مليح مليح. و voilà، فيه des mécaniques، هادوما c'est moderne، دوك بكري ما كانوش ب les mécaniques، كانوا يحكموهم بخيط تاع الجلد هنايا وهنايا وهنايا، كانوا هكذاك هكذا، تحكم هكذايا وتزير ومن بعد تلعب هكذاك à l'oreille وتزير. هو ي s'accorde en quarte، c'est-à-dire par exemple en ré، هذا ré، من بعد l'octave ré. Ré، الجواب bien sûr. الجواب ré والشايب ré وشباب sol. D'accord. هكذا ما تقدر دير mi par exemple، mi la. Voilà. راك فاهم؟ هذه هي. احنا نعرفوا تاني الموهبة الاخرى، la photographie. شفت les photos تاعك، franchement c'est vraiment professionnel. شوية. لا لا، الحق ماشي، c'est-à-dire y a quelque chose، y a une âme في les photos تاعك. كيفاش، c'est-à-dire واش تحس نتايا كي تروح تصور؟ Bon، انا من بكري نصور على كل حال، كان عندي انا appareil argentique قبل ما قبل ال numérique، زمان بكري. وكان j'avais un ami واسمو، enfin je l'ai toujours، c'est toujours mon ami، قيس جلالي، الله يذكره بخير تاني، très bon photographe هايل. كان دائما معاه، انا كنت صغير، كان في عمري 20 ans هكذايا، 21، 22، 23. كان دائما l'appareil تاعو يخدم des belles photos. شغل عجبني الحال كي نشوفو هكذا يحكم، عجبني الحال. Donc بديت انا تاني نصور وبديت نتعرف شوية على la photographie. بعد كي تطور ال numérique c'était plus accessible، donc تشري appareil photo، عندك un boîtier. صور على روحك، راك فاهم، بعد l'ordinateur، voilà. carte mémoire ودور. وانا comme je suis musicien، j'ai fait، درت la scène بزاف، donc من انت انا كي نحكم l'appareil تاعي ما رانيش sur scène، راني نشوف ال musicien، على بالي واش كاين، parce que انا كنت في بلاصتو. وش هو رايك في الساحة الفنية الجزائريه، la nouvelle scène اللي راهم يسموها؟ وش هما الايجابيات؟ وش هما les choses اللي لازم améliorer، لازم يحسنوها في رايك نتايا en tant qu'artiste؟ هذه la question تولي بزاف، على بالك، ça veut dire c'est une préoccupation، تسمى الناس راهي تخمم على هذا الشيء، c'est bien، حاجة مليحه. Donc l'avis تاعي انايا، الايجابيات حاجة مليحه، هكذا راهي الحاله، كاين فنانين، كاين des jeunes طايرين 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 طايرين، وفي كاع المجالات، l'audiovisuel، la photo، la musique، le théâtre، la danse. غير كيما كنا درنا des photos تاع المهرجان تاع la danse هذاك contemporaine، تاع لوبيرا هذاك، شفنا des jeunes تاعنا، والله غير الله يبارك، vraiment des jeunes صغار، 19، 20، تلقاهم طايرين. Donc هذه ايجابيه. كاين ايجابية واحدة اخرى، c'est la créativité، فهمتي، يحبوا يديروا، يحبوا وعندهم les moyens اكثر من la génération تاعنا، les tutos، اليوتيوب، كذا، الانترنت منا. السلبية الكبيرة اللي بالنسبة لي ما نسميهاش، ما نقولش السلبيه، تقول حاجه Améliorer، d'accord، en positif. On reste positif. C'est vrai، راني معاك، نحي السلبيه، نحيها في المونتاج، نحيها. قلت لك حاجة اللي نقدروا، لازم شوية اكاديميه، لازم شوية قرايه، فهمت، لازم الناس تتعلم، تروح للعلم، تروح، لازم par exemple un musicien ما يحشمش يروح يتعلم جيتاره، فهمت. زعما مثلا اردوان bassiste métal، انا bassiste métal، نروح عند رضوان نقول له: يا رضوان، اعطيني، علمني، فاهم؟ صح. كاين هادي وكاين l'esprit d'entreprise، الفنان لازم يدير، يا خو دير، دبر راسك، وكاين اللي راهم يديروا الحق، صح، دير. هذه من جهه، من جهة واحدة اخرى à améliorer، bien sûr les organisateurs تاوعنا، الدولة ولا من غير الدوله، ديروا un peu plus، un peu plus، un peu plus d'événements، un peu plus d'espace surtout. انا je pense que la période هذه شوية برك، mais s'il y aura un changement. يكون ان شاء الله، كيفاش si جاي ال changement ان شاء الله. Changement، le changement il sera، يجي aussi من le point culturel، يجي من Surtout من ال point culturel. شعب مثقف، شعب مثقف، قادر على كلش. الشعب اللي يعقل الثقافة تاعو، اللي يعقلها، يقدر على كلش. حلوا برك المجال، افتح المجال والمساحات، les espaces. لازم par exemple les musiciens يتلاقاو. يعطيك الصحة أخو، زارتنا بركة. يعطيك الصحة أخويا حكيم. الله يسلمك، الله يسلمك. إيه لازم. يعطيك الصحة. رضوان عمر يقول لكم يعطيكم الصحة. ليك orange bleu، orange bleu، والله ما درتها بالعاني، والله ما درتها بالعاني.